أهلا بكم مشاهدينا من جديد. كشف أطباء في مركز ويل كورنيل لطب النوم في مستشفى نيويورك طبعا العلاقة المباشرة بين الشخير وانقطاع النفس أثناء النوم وتأثيراته السلبية على الصحة العامة على المدى البعيد. مفيد هذا الموضوع. اعترف بتشخر يا احمد. اوضح الاخصائيون ان الشخير في حد ذاته ليس مشكله كبيره، لكنه يسبب انقطاع النفس اثناء النوم، وهو امر يؤدي الى الاستيقاظ عده مرات في الليل والتسبب بالتوعك خلال النهار. وبحسب الأطباء فإن الاستيقاظ المستمر بسبب انقطاع النفس والشخير قد يؤدي في المستقبل لإصابة بأمراض مزمنة كالجلطات القلبية والدماغية. ينصح الأطباء باستخدام أجهزة حديثة تساعد الشخص أثناء النوم في فتح القصبة الهوائية وتسهيل مرور الهواء عبرها. للحديث أكثر عن هذا الموضوع مشاهدينا ينضم إلينا في الاستوديو الدكتور محمد رشاد اللبان، استشاري أمراض الأذن والأنف والحنجرة وجراحتها. أهلا وسهلا بك دكتور. أهلا وسهلا. صباح الخير دكتور. صباح الخير. أهلا بك. أحمد كان متحمس، سألك كل الأسئلة تحت الهواء. الله يخليك على راسي. صفة معينة لا بس نريد أن نفيد بها المشاهدين. لماذا يشخر الناس بداية؟ طيب، أول شيء بحب أعيد والدتي أول شيء وزوجتي ووالدتي وجميع الأمهات. طيب، نعطي فكرة أول شيء عن الطريق الهوائي. الهواء بيدخل طبعا عبر الأنف، بيدخل القسم الخلفي من الأنف اللي هو بيكون منطقة فيها شيء اسمه شراع الحنك أو سقف الحلق بالعامية نحن بنسميه. بينزل بعدين على البلعوم، على الحنجرة، على الرغامة، على القصبات، بعدين بيروح للأسناخ الرئوية. هناك بصير تبادل للغازات، الجسم بياخذ الأكسجين وبيطرح CO2، وهذا الهدف من عملية التنفس. أي عائق انسدادي بهذا الطريق بيعمل شخير. أوكي؟ فمنبلش من الأنف مثلا، انحراف الوتيرة الأنفية، انحراف الحاجز الأنفي، ضخامة القرينات الأنفية بسموها الزوائد بالعامية، زوايد لحمية لو قال. الناميات عند الأطفال بسموها اللحمية، جدا مهمة، ضخامة اللوزتين، الرخاوة بشراع الحنك، البداني، الوزن شو بيساوي؟ بيساوي زيادة بالنسيج الشحمي حول البلعوم، وبالتالي بيضغط الطريق الهوائي. فهي أهم الأسباب الرئيسية الحقيقة. فأي عائق انسدادي بالطريق الهوائي بيعمل شخير. طيب، مثل ما تفضلتوا طب كيف بتأثر دكتور؟ كيف تؤثر على الصحة وكيف ممكن نفهم بموضوع انسداد التنفس؟ طيب، طبعا مثل ما تفضلتوا الشخير بحد ذاته مو هو المهم هو النتيجة تبعه اللي هي توقف التنفس أو انقطاع التنفس أثناء النوم. والله مهم يا دكتور الشخير اللي تمام، أكيد. هلا هو أكيد مزعج، بس على الصحة كتأثير صحي الأهم هو نتيجته اللي هي انقطاع التنفس أثناء النوم. طيب، أول شيء نعرف شو هو انقطاع التنفس أثناء النوم. هو توقف التنفس لمدة 10 ثواني فما فوق أثناء النوم. طيب، الإنسان الطبيعي ممكن يصير معه انقطاع تنفس لحد 4 مرات بالساعة، هذا طبيعي. أكثر من هيك بنبلش من شيء مرضي بقى. بتتصنف طبعا ل3 درجات: خفيفة اللي هي بتكون من 5 مرات ل 15 مرة بالساعة، متوسطة بتكون 15 ل 30 مرة بالساعة، شديدة بتكون أكثر من 30 مرة بالساعة. هذا انقطاع التنفس أثناء النوم. طيب، نحن كيف بدنا نشخص انقطاع التنفس؟ نعمل شيء اسمه سليب ستدي، اللي هو دراسة النوم. مبدأها في طريقتين الحقيقة: يا أما بتصير ضمن المشفى، المريض بننام وفي أجهزة بتنوصل عليه ومنراقب مؤشرات معينة اللي هي الأكسجين وعدد ضربات القلب وعدد مرات التنفس، أو هلأ صار في جهاز بورتابل بياخده المريض معه على البيت، بيخليه معه 24 ساعة، بيرجع لعند الطبيب بيقرأ. فبناء على هذا الدراسة بنحدد نحن إذا كان معه توقف تنفس أو لا. وتوقف التنفس له 3 أنواع: يا بيكون انسدادي، بيكون في مشكلة انسدادية بالطريق الهوائي، يا بتكون في مشكلة مركزية، يعني بيكون الدماغ ما عم يعطي إشارات للعضلات التنفسية اللي تتنفس، وهذا نسبته قليلة الحقيقة جدا، يعني 1% من الناس تقريبا، يا بيكون مشترك حالتين مع بعض. ملاحظة مهمة: الأطفال، الشخير عند الأطفال يعتبر بغالبية الأحيان مرض قابل للعلاج، وغالبية أسبابه بيكون ضخامة الناميات واللوز، وعلاجه بالجراحة بينتهي الموضوع. لا أعلم دكتور إن كانت معلومة صحيحة، ولكن يعني هي من متابعة عامة، يعني أنه نشعر بأن الرجال عادة لديهم مشكلة التشخير أكثر كلامك من صحيح. النساء.
هذا هلا صحيح. شكراً. هلا دراسات بتوجه انه عوامل الخطوره بشكل رئيسي عند الذكور اكثر، منتصف العمر بالخمسينات، زائدي الوزن، المدخنين، المرضى اللي بياخذوا منومات، ادويه منومه، واللي بيشربوا كحول. هدول اكثر عرضه من غيرهم اكيد لهذا الموضوع، واللي عندهم طب مشاكل هل أنفية. الشخير العادي ممكن أن يصل إلى انقطاع التنفس أو انقطاع أكيد. النفس؟ طبعا هو العرض الرئيسي لانقطاع النفس هو الشخير. أها. الشخير ممكن لكن يعني أقصد بأن هناك كثير من الناس يشخرون. نعم. أنا واحد منهم. بس يعني ما في انقطاع للنفس. تمام. هذه حالة موجودة هلا عامة صراحه يمكن عند هلا كثير من في الناس. نقطتين مهمين. اول شيء الشريك دوره مهم، يعني الشخص اللي عم يشوف الشخص الثاني هو الله يكون نايم. بعون الشريك. يعني يسمع هذه السيمفونية الليلية. تمام. اذا شيء كان مؤلم. اكيد، فاذا كان عم يلاحظ انه عم يوقف النفس، فهي نقطه مهمه، لازم استشاره الطبيب. اثنين، في علامات لتوقف التنفس، في اعراض. شو هي؟ شو بصير اثناء توقف التنفس؟ بصير نقص بالاكسجين بالجسم. علاماته بشكل رئيسي اول ما يفيق المريض بيكون عنده صداع صباحي، بيكون ما له شبعان نوم، يعني بيقول لك قد ما نمت انا بحس حالي ماني نايم. بصير معه نعس ونوم، وهذا موضوع جدا خطر عند الناس اللي شغلهم بيتطلب يكونوا صاحيين. صحيح. الناس اللي بيسوقوا، اللي بيشتغلوا على آلات خطيرة، فممكن ينام وهو عم يسوق، فهذا جدا موضوع ايرجنت الحقيقة. الأطفال بصير عندهم تراجع بالدراسة، ما بيركزوا. بصير تعصيب عند المريض، دائما متوتر، ستريس، بيساوي اكتئاب احيانا. طب ليش كان مرتبط موضوع الشخير بالتعب؟ يعني انه واحد تعبان فهو انه عم بيشخر فهو تعبان. تمام، لانه مثل ما حكيت انا انه انقطاع التنفس نتيجته هو نقص اكسجين عند الجسم. وهذا المريض نحن وقت اللي بننام وبصير معنا توقف تنفس، دماغنا بيعطي تنبيه لنا لحتى نستيقظ وناخذ اكسجين، وبالتالي النوم ما عم بيكون مريح، عم بيكون في فترات استيقاظ متكرره. المريض ما بيتذكر هذا الشيء، بس هو عمليا ما عم يفوت بمرحله النوم العميق. والنوم تعرف هو شيء اساسي جدا للجسم طبعاً. فالانسان وقت اللي ما عم يشبع نوم اجباري بحس حاله منهك، اكسجين عم يكون ناقص عنده، بالتالي بحس بخمول، ما عم يكون اداؤه جيد خلال النهار. ومثل ما قلنا دائما احيانا بينام هو عم يسوق سياره، بتلاقيه ينام المريض، فعم يسبب حوادث هذا الموضوع. صحيح. دكتور، تقول بأنه الشخير هو يعني دلالة أو مؤشر على انقطاع التنفس، ويعني يجب متابعة الموضوع حتى التأكد لمدى خطورته. نعم. ولكن هل من الممكن أن يعني يمر الشخص بمرحلة انقطاع تنفس دون التعبير عن ذلك بالشخير؟ يعني مرتبط الأمر صح، ممكن طبعا. كيف ممكن يعني هو ممكن له علاقه بوضعيه النوم صراحه اكثر. عرفتوا علي؟ اذا كان الانسان نايم على الجنب ممكن ما يعطي صوت شخير عالي، بس ممكن يوقف نفسه اثناء النوم. اوكي، بس غالبيه الحالات بده يكون في شخير على الغالب. طب بس دكتور، كالقاعدة الاستثناء. هل هناك علاج؟ هل هناك ادويه ام طبعاً. يعني يحتاج عمل جراحي ايضا؟ طيب، نحن اول شيء بنبلش بالعلاج تدريجيا. اول شيء بنطلب من المريض تغيير نمط حياته. اذا عنده وزن زائد بده يخفف وزنه، المدخن بده يوقف دخان، اللي بيشرب كحول بده يوقف، المرضى اللي عندهم مشاكل انفيه بدها تنحل، سواء تحسس او انحراف وتيره او اي شيء من اللي حكينا عليه. يعني بشكل رئيسي هذا الموضوع. ممارسه الرياضه مهمه. طيب، ننتقل بعدين للمرحله الثانيه بالعلاج. صراحه العلاج الرئيسي لتوقف تنفس اثناء النوم هو جهاز اسمه CPAP Continuous Positive Airway Pressure Device. اللي هو جهاز عباره عن ماسك بينحط على الانف او الانف والفم، وظيفته اعطاء هواء بضغط مستمر اثناء النوم لحتى يخلي الطريق الهوائي مفتوح. هذا العلاج الرئيسي لتوقف التنفس اثناء النوم. هو جهاز ولا لصقه؟ هو ولا ماسك متصل بجهاز. اوكي. قناع متصل بجهاز بيعطي هواء بضغط مستمر لحتى يخلي الطريق الهوائي مفتوح اثناء النوم. مزعج للمريض اكيد، بس هذا هو الحل الرئيسي. هلا وقت اللي بيكون في مشكله تشريحيه بدها حل جراحي. يعني المرضى اللي عندهم مثل ما قلنا الاطفال عنده ضخامه بالناميات بسموها اللحميه بشكل رئيسي، اللوز اذا كانت مضخمه كثير بدها شيل وتحسن بنلاقيه فوري. مرضى الحساسيه الانفيه بدون علاج، مرضى انحراف الوتيره ضخامه القرينات الانفيه بسموها زوائد لحميه. صحيح. اذا حل جراحي تقتضي بدها عمليه. المرضى اللي عندهم رخاوه بشراع الحنك، في تداخلات جراحيه متعدده لهذا الموضوع، من الليزر، من عمليات بتصير لتصنيع شراع الحنك. في شيء جديد هلا بصير عباره عن امبلانت
بتحرض العصب تحت اللسان الكبير، بتعطيه تنبيهات حتى يضل اللسان بوضع متقدم. كمان في بروتيزات ممكن طبيب التقويم الأسنان يعطي جهاز للمريض يحطه بفمه يخلي قاعدة اللسان مدفوعة للأمام لحتى تخلي الطريق الهوائي مفتوح. فنحن دائما بنبلش خطوة خطوة بالموضوع. بحب أكد كثير صراحة على موضوع البدانة وعلاقتها بالشخير، جدا مهمة. يعني أحيانا بيجينا مريض بيكون بده حل الشخير، هو من القصة بيقول لك أنا دكتور بعد ما زاد وزني صرت أشخر، فبنقول له نزل وزنك خلص انتهى الموضوع. ما نتسرع بأخذ قرار عملية قبل ما نعالج العوامل المحيطة كمان. نعم. صحيح. شكرا جزيلا لك دكتور محمد رشاد اللبان، استشاري أمراض الأذن والأنف والحنجرة. شكرا لوجودك معنا يا دكتور. أهلا يا أهلا، الله يخليكم.